انا الحاجة اللي تخلعني فيهم، البارسا تلعب في البارسا تخسر 4-0، الشعب ما يهرسوا ما والو، يفضوا فرونات بويضين ويديروا كيما هكا. شوف الروح الرياضي، c'est un spectacle، مسرحيه. حنا عندنا يدير X يهرس طودود، يهرس l'arrêt تاع البيس، يهرس كل شيء. يعني وانا حاجة ثاني تغيظني، هذا النداء نقدمه خاطر حنا ثاني le rôle تاعنا des artistes نشاركوا شوية في هذا العنف في الملاعب، نجموا نوصلوا le message تاعنا. كي نشوفوا un supporter عينه طايره، نشوفوا وحدين مضروبين، كل شيء هذا c'est très faux. انا نتمنى تكون كاينه الروح الرياضية هذه. كره القدم عبارة عن حنا نقولوا لعبه، من بعد هذوك ال joueurs يتسالموا، يتلاقوا، يتقهوا مع بعضهم. ايوا انت تعمي واحد ولا انت تهرس، والبيس كلها يريح فيها مسؤول. هذه اللي غير انت وانا وهذا. الا الانسان الا يعرف روحه énervé يقعد في دارهم. الا الروح الرياضيه، الروح الرياضية نقولوا كيما كنا بكري، كان واحد يدخل معاه ولده، يدخل معاه بوه، يدخل شغل ماشي السينما. دوك تخاف حتى باش تدي خوك، تخاف باش تروح مع ابوك. تدي قش.